عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي ندويو على template reference variables. Les variables références de template ولا بالانجلي template reference variables permettent d'accéder à un élément DOM. شنو élément DOM؟ بحال input, div, p, paragraphe, image, أي élément في HTML ou un composant Angular via une variable déclarée. شنو composant Angular؟ en fait هما دي composants اللي كنكريو حنا مثلا كاين داكشي اللي كنا درنا ديك المرة création ديال دي composants équipe team composant joueur, player, etc. Donc, quelqu'un vient une variable déclarée directement sur la balise de cet élément ou de ce composant avec la syntaxe dièse var ou ref var. إذا كنت عقلتو على dièse en fait dièse باغي مهضرناش عليها مي قلنا سوا dièse وتعطي السمية اللي بغيتي ref var دونك هادو دو فاصون. نتمنى تكونوا ما نسيتوش نهار هضرنا على المهم هنا رابيدمون هنا كنا قلنا في البروبرتي بايندين مثلا درتي name وعطيتي شي حاجة تقدر سينو دير بايند نيم جو كخوا تكون عقلتو عليها. كنا مثلا قلنا الا درتي كليك تقدر دير اون كليك. دابا الا جيتي درتي دياز مثلا درتي تايتل تقدر دير غيف تايتل كلهم خدامين. دونك اجي بعدا نكري واحد الانبوت غنشوفو هادشي اونصومبل اون فيت. نديرو ليه واحد الفاليو مثلا ماي سونغ تمام واجي نديرو واحد القضية من قبل نديرو هنا ديك دياز نديرو هنا سونغ تايتل اوكي نديرو سونغ تايتل ونحطو هنايا باش ناكسيديو ديك لا فالور نديرو بوان فاليو. اجي نشوفو هادشي فوالا ماي سونغ تايتل مزيان. واحد القضية اخرى دابا مزيان اجي نديرو نكريو ان كومبوزون اوكي مي افون بلوتو غادي نديرو باش تولي بغيت هادي تكون نقدر نبقى نبدل فيها اون فيت نبدل فيها شنو غادي ندير سي سامبل ندير ان جي موديل نعطيها مثلا جو سي با المهم اون سون فيش نيم بغيت هاد لا فالور تبقى تافيشا هنا فوالا. دونك راه بيان سور نقدر نجي ندير هكذا نيم حيت انا اصلا داير ان جي موديل دونك نقدر ندير هنا نيم بيان ايفيدومون بغيتي تخدم خاصني ندير القضية ديال عقلتو حيت خاصني جو دوا بعدا فيغ باسي لانفورماسيون التي اس من تي اس نباسي لانفورماسيون لاش تي ام ال هنا عاد نقدر نافيشي هاد النيم شتيها. دونك فوالا سينون حنا نخليو اون فا غاردي غير هادي نخليو غير بروبرتي بايندين هنا هادشي مزيان. باغ كونطخ اون فيت حنا شنو اللي بغينا بلاتي قراو معايا اش كتبنا هنا permettant d'accéder à un élément DOM. un élément DOM هو اللي قلت لكم مثلا input ولا div ولا اللي بغيتو image ولا اي حاجه اخرى. سينو كاين كومبوزون نكريو واحد رابيدمون مهم مثلا اون سيبوزي عندك صايبتي واحد الكومبوزون ديال بوغ زعما باش افيشي لي فيديو ديال يوتيوب اون سيبوزي باش افيشي دي فيديو واحد البلاير فيه دي ميثود مثلا بلاي و بوز ياك. اجي نشوف واحد القضيه تخيل انك تقدر تاكسيدي فريمون هاد الكومبوزون ومن برا ماشي بحال في انجولار جي اس الناس اللي مولفين بانجولار جي اس كنتي كتكري مثلا في الجي اس ديالك دي ميثود تقدر تاكسيديهم في اتش تي ام ال. دابا فريمون تقدر البلاصه فين عيطتي لك الكومبوزون ديالك تقدر تعيط لديك لي ميثود ديالو. احنا نديرو باردون هنا راه غلط ان جي جينيريت كومبوننت يوتيوب بلاير ها هو نكريو هنا واحد جوج ديال لي ميثود قبل نديرو واحد المهم هادي غير بوغ لو سونغ نيم هنا نديرو بلاي
ونديرو بلاي سونغ. هنا console.log play song 10 بوان. هنا نديرو pause. مزيان. اجي هنا on va supposer درنا يوتيوب، نديرو song name وندوزو ليه، ندوزو هادي، نحيدو هذا. بغيتو اصلا نزيد نشرح لكم حتى هادي غيف ونعطي السمية اللي بغيت. فوالا مزيان. تخيل دابا نقدر نصايب واحد البوطون وندير بلاي، واحد البوطون وندير بوز، وتخيل تقدر دير هكا هاديك سونغ. هنا مثلا ندير نخليو هنا باش نخليو هادي هكا اوكي. هنا بلاير وهنا غنديرو بلاير بوان بلاي. هنا بوز ياك. لاحظ معايا انا نشرح لكم من بعد ديك غيف راه صا دون لا ميم ريزولطا. المهم لاحظ معايا، المهم باقي كافيشي ليا داك الميساج ديال بلاتي نحيدو هذا. فوالا this is my YouTube player ولا شي حاجة. المهم اون فيش من داكشي. لاحظ معايا دابا عطيت واحد السمية مثلا درت بلاي، هاهي بلاي سونغ ترانس بوز باردون غيكون دينا هنا بوز هنا بوز. لاحظ معايا دابا انا معايا داك الكومبوزون ديال يوتيوب بلاصه اخرى في هاد اب كومبوننت اي بورطون جو بو اكسيدي لي ميثود ديالو. كندير بلاي غادي ندير بوز. واش رديتو البال؟ وعاوتاني واحد القضيه اخرى هي اللي كنت بغيت نقول لكم ديال هادي تقدر تستعملها بهاد الطريقه. المهم انا جو بريفير ديك دياز مي بون كل واحد وكيدير داكشي اللي مرتاح فيه. هنا تقدر حتى هي دير ديك غيف غادي تخدم بلا ميم فاصون بلاي. فوالا شتي. دونك اون فيت ليدي هو سي كو دي اس تو بو اكسيدي لواحد لي بروبريتي اون فا دير واحد اليمون دوم بحال هاد الانبوت ولا واحد الكومبوزون انغولار بهاد لا فاصون. وهنا فريمون بحال دابا مثلا في هاد لوكا تقدر اكسيدي لي ميثود كاع. راه هادشي اللي قايلين هما هنايا permettant d'accéder à un élément DOM هو الاكزامبل اللي درنا ديال الانبوت و ان كومبوزون انغولار هو اللي درت لكم بديك يوتيوب بلاير. دونك كنتمنى تكون بانت لكم الفكره شويه. في لا فيديو الجايه غادي اون فا بوسي ان بو شويه لابار ونهضروا اكثر على هاد تمبليت ريفيرنس فاريابل. اوكي اصلا السميه اسم على مسمى تمبليت ريفيرنس فاريابل يعني جو في ريفيرونس لواحد لا فاريابل فيا تمبليت فيا لاش تعمل. اوكي بحال هكا جاكسيد واحد الكومبوزون واحد دوم من تمبليت. وهذه هي لا فاصون هي ديك دياز ولا ديك غيف السميه ديالها بغيتو. دونك كنتمنى تكون بانت الفكره. غنهضروا المره الجايه شويه ان بو دو فاصون افونسي على هذا الشيء. ونشوف واحد القضيه اخرى سميتها فيو تشايلد. دونك عندكم دي كيسيون مرحبا. الله يسخر لكم في امان الله.